السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. عرفتوا ما تخيلوش معايا شحال من مره عاودت هذا الفيديو. واقيلا دابا شي شهر عمرني ما دويت معكم بحال هكا بصوت وصوره. لدرجه نسيت كيفاش غنهضر اولا جاتني غريبه. جيت اول حاجه باش نطلب منكم السماحه. اسمحوا لي بزاف بزاف، انا كنطلب منكم السماحه. علاش؟ حيت انا كنشوف بلي هشام فعلا بحال الاخ ديالكم. بكيتوا معاه، ضحكتوا معاه، حزنتوا معاه، دعيتوا ليه بزاف، خفتوا عليه. كتفرحوا ليه فاش كتنجح ليه شي حاجه، فاش كيولي شويه بخير، فاش كيتشافى، كتحزنوا معاه فاش كيمرض. يعني جيت هكا ما بين الليل ونهار ما بقيت كنعطيكم حتى شي اخبار عليه، وكنحاول انني نشرح لكم في ستوريات انستغرام، ولو نكتب بحال هكا شي حاجه اللي نقدر نلخص بها داكشي مناش كندوزو. واخا حتى شي حاجه ما غتعطي ما غتعطي ما غتوصف داكشي مناش دزنا، اولا بالاحرى مناش دزت. حيت هشام ما كانش مستوعب. اللي خلاني نغبر عليكم انه حالة هشام كانت خطيره بزاف بزاف. كانوا دائما تيقولوا لي صافي راه ما بقى عندنا ما نديرو، راه غيموت، جلسي توادعي معاه. كنت كنسمعها يوميا يوميا. داكشي علاش بغيتكم تعذروني. الظروف فاش كنمروا دابا ماشي هي اللي كانت في المغرب. حيت كلكم تتقولوا لي راه صافي قضيتي الغرض، ياك في المغرب كان هشام مريض ومع ذلك كنتي كديري فيديوهات، علاش دابا وليتي كتغبري؟ والله البنات هنا ماشي بحال المغرب. والله هشام تزاد عليه الحال بزاف، ولكن والطب تيقولوا لي بلي راه هشام تيموت، خاصني نتوادع معاه. هنا في الداخل ديالي ما عندي حتى شي حاجه، ما عندي حتى احساس بلي هشام راه كيموت. ولو هما التحاليل وكل شيء تيقولوا لهم بلي ما بقاش امل، انا كنشوف بلي هشام يعني باقا الحياه قدامنا انا وهشام. باقي بزاف ما نديرو انا وهشام، يعني عندنا بزاف بالاحلام. وكنقول ما يمكنش داكشي كامل مناش دزنا باش يجي ياخذ العلاج ديالو، بحكم انه ما بقاش عنده علاج في المغرب. داكشي كامل مناش دزنا. نجي لهنا ويقولوا لي راه غيموت. عرفتوا اللي خلاني ما نبانش؟ اللي خلاني ما نديرش لكم فيديو شحال هذا، هو انني كنت اقسم ما حطيت التليفون قدامي باش ندوي معاكم. كتشدي واحد الهستيريه ديال البكا، ما كنتش كنتحمل. كنت نقول لا راه حبابكم وصحابكم وخوتك هذوك خديجه خصك تعلميهم، والو ما كنتش كنقدر. صافي قلت لكم الطب تيقولوا لي بلي راه هشام كيموت، ما بقى عندنا ما نديرو ليه، ما كان عندي حتى احساس. صافي جات واحد الليله عيطوا للصديقه ديالي اللي كتجي لهنا عندي، سميتها هدى، اختي الحبيبه اختي الحبيبه. قالوا لي خاصك تجلسي حدا، راه هاد الليله ممكن تكون اخر ليله لهشام. هي جات قالت لي، جات علمتني هشام بس بحال كيبغيو يهيئوا لي نفسيتي. قالت لي خديجه، ما قالوا لي طبا، ما قالوا لي طبا، ما نكذبش عليكم شدتني واحد الهستيريه ديال البكا. ولكن توضيت، صليت، ومشيت خديت كرسي وجلست حدا راس هشام، بحكم انه هشام فاش وصلنا لهنا لفرنسا دخل في كوما، دخل في غيبوبه. ولكن من بعد فاق ولا تيدوي معايا. جلست حدا راس هشام، شديت ليه في يدي، قلت ليه هشام تسمعني؟ هو يقول لي مسكين تنسمعك. قلت له كون قوي، ربي كبير، انا عندي احساس انه ربي غادي يشافيك. كون قوي، راه باقي تابعينا بزاف د الحاجات. صغير ليا مسكين على يديا، هو يقول لي ان شاء الله غادي تشافى باذن الله. صافي كانت الهضره ديال هشام بحال شي رساله من عند الله سبحانه وتعالى ليا، قبل ما تكون ليه هو اللي مكرفس وكيحارب وكيصارع المرض. دازت هذيك الليله بخير وعلى خير، ما وقع حتى حاجه لهشام. جا الصباح، جاو الطبا بزاف، جاو تقريبا شي 5 طبات حتى 6 طبا، داروا تحاليل هشام، شافوا باقي كيكابر ولكن ما كيبدلوش هضرته. يعني بالنسبه لهم هشام في مرحله الخطر. انا تنقول لهم غير هكا، حيت لكم دينكم ولي دين. الدين ديالنا الحمد لله، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. قدام العلم ديالهم هما اولا الطب اللي قراو، الطب ديالهم اولا العلم ديالهم محدود.
قدرة الله عز وجل فوق من كل شيء. انا كنشوف اللي هشام باقي عمره طويل، خصوصا انه هشام كيكابر وتيكافح ومتمسك بالحياه. قلتها للطباء، اقسم ما تيبغوا يقولوا لي ديك الكلمه ديال صافي راه ما بقى عندنا ما نديرو، وما كنعرفش كيفاش نتواصل معاهم. كما قلت لكم، ولكم دين لكم دينكم ولي دين. كنقول لهم واش كتشوفوا هشام باللي متمسك بالحياه هكا؟ وكنترجم لهم في جوجل الا ما كان حدايا حتى واحد، والاغلبيه الحمد لله معايا واحد المرافق. الله ينصر سيدنا جلاله الملك محمد السادس. كل الحب والاحترام والتقدير ليك ملكنا الحبيب اللي من بعد الله سبحانه وتعالى ما كنتش عارفه شنو غنقدر ندير. والله ربي كبير، ربي كبير، الحمد لله. صافي قلت لكم الاغلبيه كيكون حدايا مترجم، او لا كنترجم لهم في جوجل. قلت لهم واش كتشوفوا بلي هشام كيكافح؟ كتشوفوا بلي هشام صابور؟ كيقولوا لي زعما وهذا الشيء ما بين الحوايج اللي خلاونا اننا نحاولوا معاه، بالرغم من ان المحاولات صافي وقفوا. صافي كنطلبوا كنقول لهم غير حاولوا، راه هشام ما غتوقع ليه حتى حاجه. وداكشي الحمد لله، الحمد لله هشام باقي في الحياه، هشام ما مات. الناس اللي كيكتبوا، الناس والصفحات اللي كيخرجوا بلي هشام مات، راه حشومه، راه عيب عليكم. والله اقسم بالله الا عيب عليكم. حبابنا وصحابنا وعائلتنا وخوتنا ما تيقوا حتى شي باج، ما تيقوا حتى شي واحد كيخرجوا كيقول لكم بلي هشام مات. راه الموت عمرها ما جات بالمرض، ماشي حيت هشام مريض بالسرطان او لا طبا كيقولوا راه عنده السرطان في المراحل الاخيره راه صافي غادي يموت. راه ممكن الاجل يسالي لي انا اللي ما بيا حتى شي حاجه، ممكن غير هذا الرواح يقتلني، ممكن غير هذا الرواح صافي يسالي الاجل. داكشي راه بيد الله سبحانه وتعالى، راه الاعمار بيد الله. الموت عمرها ما جات بالمرض. وهشام الحمد لله حي يرزق. هشام اللهم لك الحمد باقي في الحياه، وباقي كيصارع، وباقي متشبت بالحياه بكلمه واحده: هشام انت بخير، باذن الله غادي نولي بخير. ما كتفارقوش. هشام واش انت لاباس؟ خديجه شنو خاصني نصلي، الظهر هذا ولا العصر؟ حيت مسكين ما كيعرفش واش الصباح ولا النهار، يعني ما كيعرفش زعما الوقت. صافي كنقول ليه راه المهم، كنقول ليه الصلاه خاصو يصليها، وهو كيدير بحال هكا، كيبدا يصلي وكيتنساو عليه الايات، تيدير ليا بعينيه زعما عاونيني. صافي كنكملوا كنعاونوا في الصلاه ديالو. دابا الحمد لله شيئا ما بدات الحاله ديالو كتستقر، وانا كل امل في الله عز وجل. ما ديروش ليا العيب، حيت كاينين بزاف ديال الناس دابا غيكتبوا كومونتيرات: خديجه خاصك تقبلي، خاصك ديري. عافاكم الا غير تيقوا في الله عز وجل، وتيقوا في الاحساس ديالي ان هشام غادي يولي بخير. ماشي حيت كنبغيه انا متمسكه فيه لهاد الدرجه هادي، وانما الاحساس اللي عندي في قلبي تيقول لي بلي هشام غادي يولي بخير. صافي غير تيقوا فيا وما ديروش ليا العيب. ما تكتبوا حتى شي كومونتير اللي نقدر نقراه ويدير ليا في خاطري، ولا حيت حيت ما بقاتش عندي ديك الخاطر اللي كانت عندي من قبل. يعني بلا ما تكتبوا شي حاجه اللي ما هياش. صافي الله يرحم لكم الوالدين. والناس اللي كيكتبوا بلي هشام مات، الله يجازيكم بالخير، نعلو الشيطان. والناس اللي كيصيفطوا ميساجات الدعوات، المغاربه اللي تتلاقانا في فرنسا، عارفه فاش كيعلقني فاش كتعلقني شي مغربيه ولا فاش كنشوف شي راجل مغربي معقل وتيقول لي اختي خديجه واش هشام بخير، كترجع فيا الروح. الناس اللي كيقولوا لي بلكي منافقه، ياك درتي المستحيل باش تمشي لفرنسا، هانتي مشيتي ليها وتتقولي غترجعي لبلادك. بلادي ما كاينش بحالها. ممكن تكون الغمه اللي كاينه على قلبي حيت ما كنسمعوش الاذان، ما كاينينش الجوامع، ممكن حتى ما كايناش ميمتي، ما كاينش با، ما كاينينش خوتي، ممكن حتى من بعد الله سبحانه وتعالى ساندي في الحياه اللي هو راجلي كنشوفو بحال هكاك في هذيك الحاله. ممكن هادشي اللي خلاني نكون ضعيفه على الدرجه هادي. داكشي علاش حتى واحد ما يجرح الاخر، وعلاش ما بغيتش نطلع عليكم. هذا هو السبب اللي ما خلانيش انني نطلع عليكم، اللي ما خلانيش انني ندير فيديو، حيت نفسيتي ما كتسمحش ليا. تهلاو ليا في راسكم بزاف، ما تنساوش هشام وجميع من المسلمين من دعواتكم. هشام الحبيب ديالي، لو وليتي بخير انا عارفه بلي دابا ما كيشوفش الفيديوهات ما والو، انا عارفك بلي غتولي بخير وغتشوف هذا الفيديو. انا كنت ثقه فيك انك غادي تولي مزيان، انا كنت عارفه انك غادي تولي بخير بقدره الله عز وجل. واخر كلمه لجلاله الملك محمد السادس الحبيب ديالنا: كل الحب والاحترام والتقدير لك على التضحيات الكبار اللي كدير معنا حتى انت ما استسلمت.